سامعين من يقولون أهم فترة بالعمر هو السادس، لذلك من البارحة بدينا سلسلة يومية حلقة نوضح لكم عن الوضعية. في اليوم الحلقة الثانية من الخامس نحو السادس. هاي الحلقة الأولى لما قلت لكم جاوبوا على هاي الأسئلة اللي تردوها: مدرسة، انتساب، معهد لو يوتيوب، شو وقت تبدون بالعطلة لو بعد العيد، شو وقت تحددون المعدل اللي تردوه، شنو المعدل اللي تردوه. شلون نبدي؟ باو. هسه احنا البارحة مفروض تجاوبون على ذيك الأسئلة، بعدين نجي أهم شي بالسادس. أول شي قبل لا تبدون تدرسون، قبل لا تحددون موعد تدرسون بيه وكل شيء، خلوا نيتكم صافية لوجه الله. يعني أني دا أطلب العلم من نية التقرب من الله، هاي من تخلون هاي النية يعني أي جهد راح تسووه هو أول شيء راح تحصلون عليه أجر، لأن هو بنية طلب العلم، وثانيا لأن أنتم خالصين نيتكم لوجه الله. ثانيا الشخصية، شايفين طلاب السادس دائما تتغير شخصيتهم. ليش؟ لأن أساسا هي شخصية ترتبط طرديا ويا الطموح. يعني واحد إذا طموحه عالي راح تصير شخصيته كلش عالية، وبالتالي راح يشوفوه إنسان مرتب، يعرف يدير وقته، راح يصير يعني شنو التنظيم عندهم كلش قوي، وبالتالي راح يقوي شخصيتهم، معرفتهم، يقوي ثقتهم برب العالمين. فهاي الشغلات لازم احنا كلش نركز عليها. بعدين يلا نجي على الدراسة. رابعا الدراسة، شو وقت تبدون دراسة؟ قبل العيد لو بعد العيد؟ يعني الأغلبية قالوا لي إنه هسه عندهم امتحانات شهر ثاني وشهر أول، بس شلون؟ باو حاليا انتوا يعني انتبهوا لدروسكم مالت الخامس. أهم شي الخامس، كملوا الخامس على أتم وجه، لأن احنا ما نعرف احنا ايش راح نعيش، يجوز ما نعيش للسنة الجاية. فانتوا هسه كملوا اللي بيدكم، وبعدين فكروا باللي جاي. بس حاليا الخامس لحد ما يكمل انتوا بهاي الفترة بس حطوا لكم خطة للجاي، يعني بس تبنون شلون الحجر الأساس نفس ما قلت لكم البارحة. فإذا هسه تكملون الخامس على أتم وجه، بعدين نتجه للسادس ونشوف الخطة. حاليا راح أشرح لكم بالحلقة الجاية عن المدرسة، شنو الأفضل، مدرسة لو انتساب. زين، شنو الأفضل بالمدرسة أو بالانتساب؟ شنو الأفضل، خصوصي لو معهد؟ تابعوني وترقبوا.